اقليم الرحامنه. اليوم تنعيشوا واحد الحدث اللي هو اليم اثر انقلاب الحافله، وكانوا ضحايا، كانوا des blessés، خمسة ديال الجروح اللي هي خطيره، كانوا 16 الجروح اللي هي طفيفه، واحد حاله الوفاه. كانوا التدخل ديال الناس ديال الوقاية المدنية وديال وزارة الصحة وبالتنسيق مع المديرية الجهوية باش يتخذوا en charge les malades اللي هما مشاو لمراكش دابا للمستشفى الجامعي، لانه الحالة ديالهم تتستدعي انه يداروا لهم عملية جد متخصصه. والسيد المدير راه قام بالدور ديالو انه يعلم الناس اللي كاينين au niveau ديال المستشفى الجامعي، وهنايا راه داروا كاع الاسعافات الاولية اللي ممكن ان دار هنايا، فيها les radios، واحد سكانير. بالنسبة les patients، عندنا هنا 16 حاله اللي باقا ناعسه عندنا في المنكريت، جوج الحالات يمكن انه مشاو.